السلام عليكم أيها الحضور الكريم ورحمة الله وبركاته. السلام على أبائي وأمهات الشهداء جميعا. على الأرض هذه دم النصر مر، تجلى إباء بنا فانتصر. شهيد هنا شهيد هناك، وشعب بهم للسماء افتخر. هنا سترة العشق أرض الفداء، بها الظلم جار ولا يختصر. تنادي لطاغوتها بالصمود، صمودي قوي ولا من كسر. تنادي دمائي بجور تسيل، وذنبك هذا فلن يغتفر. تنادي إلى الشعب هذا النداء ببيت ومعناه فيكم حضر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. نسير لا ندري، نسير لا ندري إلى أين بثأرنا، لكننا نسير نردد الشعار والجموع خلفنا. في قرية، في مسجد، في مأتم، أو في سفارة لعينة بها سفير، أو قرب شارع به سعادة الوزير، فكل ما يهمنا بأننا نسير. فيطمعون جمعنا ويخفتون صوتنا، ويستباح حقنا فيخذل الشيخ بنا ويحبط الصغير. لكننا نسير، أحلامنا أن لا نرى في السجن من أسير. أحلامنا أن يشبع الجائع والفقير، أن لا نرى أولاد، أن لا ترى أولادنا سقفا من الهبات قد يطير. أن نهجر الحصير، أن يرحل الحقير عن بلادنا لأنه حقير، ونلبس الحرير. فإن تحققت لنا والله لن نسير. عشنا بموطن لنا يحدد الممات، نجتث عن مسارنا ونزعم الثبات. بموطن ذلت به الفتيان والبنات، أهكذا الحياة؟ أهكذا نصلح ظلما وسط الظلام؟ لأننا قلنا كلاما يجرح النظام، فيسلم المنام وتذبح الأنام، ويمنع الكلام، ويمنع الشعب بأن يخرج للمسير. فننظم الشعر وفي عنواننا الصمود، وننشد الألحان باليأس وبالبرود، ونزعم النصر بوهم ما له حدود. لنكسر الجمود، نظن أننا أمة مشهورة الخلود. نقول لا للذلة الحمقاء، لا قيود. وقولنا كعاشق هاجر من أحبها وخانها، فربما يطيل هجرا أو لها يعود. وهكذا نسير، ننام دهرا ثم نصحو من جديد. نصحو لساعات ونمضي ولهم نعيد، بقالب جديد، بخطبة أو قلم يعظم القصيد. نكرر النشيد ونذكر الشهيد، ونفعل الأفعال كي لا نستوي عبيد. بقالب جديد فيحرق الإطار، ونعلن القرار، وننشد الشعار في الليل والنهار. نعيدها والشعب في أقواله يعيد. يريد ما يريد. نرى الحسين
الملا بصحوة الضمير، وعزمنا فقير لا يملك الكثير، وهكذا نمضي فلا نملك شيئا غير أن نسير بمركب بندوة بساحة بقرية بمسجد بمهتم أو في سفارة لعينة بها سفير أو قرب شارع به سعادة الوزير، فكل ما يهمنا بأننا نسير نسير لا ندري إلى أين بثأرنا لكننا نسير. ورسالة ثانية لمؤرخ التاريخ: يا مؤرخ انتظر مح كل شيء أرجوك، أبنى فرصة وهالوضع يمكن نحله، شنو تكتب بالله قلي وعينك تشوف، عرب تحارب عرب مو هاي فشلة، مطرشين ابليس لك بس واسطة خير، هو متفشل بعد وتقلبه عله، باكر الجيم اللي جاي بصفه يقراك، بالله شنو تريد يا مؤرخ تقله، عن تناقض جندي رشاشة على الاطفال، وتلقى صعبة بيوم عنده يدوس نملة، تقله عن جندي عن تناقض جندي رشاشة على الأطفال، وتلقى صعبة بيوم عنده يدوس نملة، تقله عن ذاك الطفل ميت وما البحر حاول يغسله، تقله عن حكام بيهم روح فرعون، ولذلك كل من بعرشه يتأله، فزعة الخيل انتهت هسه واجا الليل، لا حوافر مسمع لها وماكو صهلة، صار عاد نشوف شعب بخيمه ينام لأن داخل بلدته ضيق محله، يعني ترضاها يقولون العرب ناس بلا ضمير ولا شهامة هاي عدلة، ابنك وابني بعد باكر شنو يكون دام أسود يقرأ عن تاريخ أهله، مسلمين وعرب وكثرة بالأعداد، كثرة نكون بس واقعنا قلة، هاي أرض القدس أولى القبلتين، قبلة عن صهيون صارت خوش قبلة، نشوف بالعين الدرب واضح للمسير، بس غريبا هالوقت نعجز ندلة، لغة القرآن عدنا وعدنا حكام، من وقت الفاس عاجز يخرج جمله، العرب هسه صور من غير مضمون، صحرة قفرة وتمرة حلوة ويمها دلة، نكون يوسف بس جماله بينا مخسوف، نكون مريم دون عيسى ودون نخلة، نكون أول ظاهريا وآخر نصير، نكون عنتر عاف سيفة وعاف عبلة، احنا قيس ومستجن متناقض هواي عند نسوة بكثرة بس يريد ليلة، احنا حصلنا بترف الاموال كل شيء الا شيء اسمه شرف نعجز نحصله، هاي واقعنا شعارات وبسط جام كل شيء، قلدنا الغرب قلدنا شكله، شمالنا بلندن تخيط حتى العقال، وما رأينا من النفط الا المذلة، والعرب كانوا قبل اسماء تنقال، كل من بعلمه كبير وزاد فضله، اكو بن سينا وبن حيان اشخاص نرفع بهم راسنا وكل من نجله، هسه عدنا معمر القذافي تاريخ فشللو ينقال كان يدير دوله، وصار صدام الشهيد بنظره من الناس، يا شهيد يصير ما معروف اصله، يا مؤرخ وش تريد تقول عصار، يا اخي كذب كل شي اعوج بينا عدله، هاي تاريخ الفساد ونكسه الراس، بدله ارجوك واحل فنك تبدله، قول شن اخوان نفزع فزعه اخوان، واللي يوقع الجشي متنا وتحمله، قول حكام العرب كان
شعبه يمد بيثاب حبله، قول كانوا زاهدين وعافوا قصور وسيفهم بس للعدو كل من يسل. قول اي شي واستر علينا رجيناك، ماكو شي يستاهل تقوله وتنقله، اصبر شوي وامحي ما خطط ويمناك عالبلاوي هذي، بس انطينا مهله لا تخطها الحاضر، تخيل هيقوم عرب تحارب عرب مو هاي فشله. وقصيدة ختامية، ربما تكون القصائد في هذا الوقت أو معنويات الشعب في هذا الوقت محبطة من هذا الجور ومن هذا القمع ومن هذا القتل من هذه السلطة، ولكن لابد أن تتحفز جميع النفوس مع آباء الشهداء ومع دم الشهيد. يا شعب لا تخلي ليل الذل في قلبك يستمر، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. يا شعب لا تنسى جرحك لا ولا تنسى العوار، استرجع آلامك لجل تغضب على كل اللي صار. الغضب منطقي جدا وهو لك أفضل قرار، واصل بثارك ولك يتقرب بنور النصر. اذكر ب2011 جميع اللي جرى، اذكر سماك خاين وهو خاين اشكره، اذكر الذل والمهانة والذبح والمجزرة، اذكر المظلوم والمفصول ويا من اسر، واذكر اللي تشمت بجرحك لجل تلهب غضب. اذكر سواك ايراني ونكرك من العرب، اذكر المس الشرف، اذكر قليلين الادب، اذكر التعذيب والذل وفؤادك من قهر، واذكر التكسير والتخريب والسلب الحقير، اذكر الجيش اللي دمر مسجدك وانت كسير، اذكر النواب هالخانة وتذكر كل وزير طالب بتهجيرك وبين الك معنى الغدر. استرجع ايام الشمل في ماضي ضاوي بالاباء، استذكر الدوار لمن انت اكدت الولاء، وراجع الضربة الأليمة بخميس افدى الدماء، عيد لك كم مشهدي خلي فؤادك ينفطر. استذكر السب والشتم يا شعبي بوقات المحن، وبالسلامة الوطنية استذكر آهات الوطن، كنت دا تتنفس بحرية لازم تنسجن، دق وشقد عالمهانة وعالمذلة تنجبر. استذكر اعلام الوطن وتذكر الكذب الاصيل والمذيعين اللي خلوك انت مثلات الدخيل، استذكر السماك خاين طائفي واكبر عميل. يا شعب لا تنسى وضعك فترة وانت منكسر، استذكر التغيير الصار وجرب بعض النفوس اللي كنت انت اخوهم تالي سموك المجوس، انقلب قلب التبسم واستوى قبالك عبوس، هذا لا ينسى قلبك وانت منه تعتصر. استذكر التفتيش في الشارع من ازلام النظام، واللي هانوك بحقارة والشتم ببشع كلام، استذكر الحرمة اللي تنسطرت من اولاد الحرام. يا شعب ارجوك لا تخلي المآسي تنبثر، يالله استرجع حماسك واثأر وقلبك حديد، لا يهمك مرتزق لا ضابط ولا اي عميد، اغضب وخلك قوي فدوة وهدية للشهيد. لا تبرر ثورتك هذه وهي كانت جمر، يا شعب قاوم ترى انت في وضع الاحتلال، اسعى واغضب وانتقم لا تنتظر كلمة تعال. يا شعب لا تخلي ليل الذل يواصل في القتال، حارب بنورك
لأنك أنت أنوار الفجر، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. وأفلح من يصلي على محمد وآل محمد.